الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين، وعلى آلك وأصحابك يا نبي الحرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما وسلام على المرسلين والحمد والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والحمد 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 لله رب العالمين. والحمد وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم
لقد خلقنا الإنسان في أحسن ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. فما